حلقتنا النهارده هنعرف مع بعض ازاي ننسخ في الطوابع الكانون بيكسيما الجي 2420، وكمان هنعرف مع بعض ازاي ننسخ على الوجهين يدويا، والخطوات دي مطابقه لاربع طابعات: كانون بيكسيما جي 2420، كانون بيكسيما جي 2460، كانون بيكسيما جي 3420، وكانون بيكسيما 3460. فلو يهمك الموضوع تابعني بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السام من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنعرف مع بعض ازاي ننسخ في الطوابع الكانون بيكسيما الجي 2420. لا وكمان هنعرف مع بعض ازاي ننسخ على الوجهين يدويا. وعشان ما اطولش عليكم يلا نروح للخطوات على طول. اول حاجه لازم نعرفه مع بعض ان الزيرو واحد ده عدد النسخ اللي انت عاوز تنسخها، فهو الوضع الافتراضي للطبعه نسخه واحده. حبيت تزود عدد النسخ من خلال السهم اليمين زي ما انتم شايفين، ولو حبيت تقلل عدد النسخ من السهم الشمال. وهنا بيقول لك الاي 4 ده معناه حجم الورق المستخدم في الطبعه. فاول حاجه عايزين نعرفوها ازاي ننسخ ورقه عاديه جدا. الموضوع سهل جدا. اول حاجه هنعملها هنفتح باب الاسكانر عادي جدا، ونحط الورقه اهيت وشها للاسفل كده، يعني الظهر يبقى عليك، الوش اهوت، تمام. ونحطها للاخر هنا زي ما احنا شايفين كده، يعني ما ينفعش تبقى كده، تمام. لا، الحته اللي فوق ديت هتتصور هتطلع لونها اسود، لازم تعملها للاخر كده. وبعد كده نقفل باب الاسكانر عادي جدا، ونيجي هنا عايز الورقه دي ملون ولا عايزها بالاسود، فانا هختار بالاسود. زي ما انتم شايفين الورقه اللي احنا عملناها تصوير نسخه واحده. طب انا دلوقتي معايا ورقه وش وظهر زي ما انتم شايفين اهو، الوش اهو والظهر اهو، عايز اعملهم وش وظهر. ازاي؟ هنحط الورقه عادي جدا اهيت، ونقفل باب الاسكانر ونضغط تصوير، تمام. هنمسك الورقه زي ما احنا شايفين كده اهيت، وشها قدامنا عادي. هنعمل ايه؟ هنمسك الورقه هنلفها كده اهيت، تمام. وبعد ما لفيناها على الظهر هنلفها كده. طب وبعدين هنعمل ايه؟ هنفتح باب التري ده، نمسك الورقه اهيت نحطها كده ظهرها علينا، ثم نقفل باب التري دوت، ونيجي هنا نفتح باب الاسكانر ونقلب الورقه زي ما هي بالظبط ظهرها، ونقفل باب الاسكانر، تمام. ثم نضغط تصوير. ده وش الورقه اللي احنا صورناه، وده ظهر الورقه اللي احنا صورناه، مع العلم ان جميع الطبعات دي ما فيهاش خاصيه النسخ على الوجهين اوتوماتيك، فدي الخطوه يدويا. طب دلوقتي انا معايا بطاقه هويه وعايز انسخها على الوجهين، ازاي؟ هنفتح باب الاسكانر عادي جدا، تمام، ونحط البطاقه هنا اللي فوق كده، تمام، ونقفل باب الاسكانر وشوف انت عايزها الوان ولا اسود. نختار اسود. زي ما انتم شايفين قدامنا كده، وده وش بطاقه الهويه. هنعمل ايه؟ هنقلبها على ظهرها كده عادي، تمام، ونلفها بعد كده كده اهيت، ونفتح التري، تمام، وناخد الورقه زي ما هي كده نحطها في الورق، ونقفل باب التري، ونيجي هنا هنمسك البطاقه الهويه نقلبها على ظهرها في نفس المكان، تمام، ونقفل باب الاسكانر، ثم نضغط تصوير. زي ما انتم شايفين ده وش البطاقه وده ظهر البطاقه، يعني وش البطاقه اهو قدامنا بالظبط. ولو قلبنا ظهر البطاقه زي ما انتم شايفين ايه، الوش والظهر في مكان واحد. طب ولنفترض مثلا عايزين الوش والظهر، الوش يبقى فوق والظهر يبقى تحتيه، ازاي؟ الموضوع سهل جدا. نفتح باب الاسكانر، هنقلب البطاقه اول حاجه اهيت على الوش بتاعها، ثم نضغط تصوير بالاسود، تمام كده. هتمسك الورقه زي ما هي كده مقلوبه كده زي ما هي، ونفتح التري ونحط الورقه هنا اهي، والبطاقه المره دي قدامنا اهيت، ونقفل باب التري. ثم هنيجي هنا نقلب البطاقه بس ننزل بيها تحت شويه اهي كده، ونقفل باب الاسكانر ونضغط على تصوير.
الوش والظهر في مكان واحد زي ما انتم شايفين. الوش هنا اهو والظهر في نفس المكان. طب ونفترض انا عايز اصغر واكبر في الصوره، هنعمل ايه؟ الموضوع سهل جدا. هنضغط ضغطه واحده على زر المنيو، ثم نضغط على السهم اليمين ضغطه واحده، ثم نختار الاختيار اللي قدامكم ده اوكي، ثم هنضغط على بريست ريتيو ضغطه واحده، وهنلاقي الوضع الافتراضي للطبعه 100% اللي هو التكبير والتصغير 100%. ده الوضع الافتراضي. كل ما هو فوق ال 100% فهو تكبير. اعلى حاجه عندك 400، ثم اقل منه 141، ثم اقل منه 115، ثم الوضع الطبيعي بتاعنا ال 100%. وكل ما هو تحت 100% تصغير، 86% تصغير، 70% تصغير، واصغر حاجه عندك 25%. طب انا دلوقتي عايز اكبر بطاقه الهويه. ازاي؟ افضل وضع للتكبير بطاقه الهويه هو 141. اخترتها خلاص، نضغط اوكي. نرجع خطوه لورا، هنلاقي هنا كانت 100% اللي احنا كنا بنصور عليه الورق اللي فات ده كان 100%. دلوقتي انا هكبر بطاقه الهويه. الوضع كالتالي، هنحط بطاقه الهويه فوق كده عادي تمام، ونقفل باب الاسكانر ونطلع على التصوير. زي ما انتم شايفين بطاقه الهويه كبيره. لو جبنا الصوره اللي قبلها الصغيره اللي احنا كنا بنصور وش وظهر اهي، ده الوضع اللي كان 100%، وده الوضع ال 141%. تمام. عايز احط الظهر عليها، هنحط الورقه زي ما هي كده، ثم نلفها كده تمام، ثم نلفها كده تمام، ونفتح التري دوت ونحط الورقه زي ما هي بالظبط، ونمسك البطاقه بتاعتنا نقلبها في نفس المكان اهي، نقفل باب الاسكانر ونطلع تصوير. زي ما شايفين الوش اهوت تمام، والظهر الناحيه الثانيه اهو بالظبط نفس المكان. الموضوع كده سهل في التصوير والتكبير. طب دلوقتي هي اعدادات الطبعه على 141% اللي هو تكبير، عاوزين نرجعها ل 100%. نروح على منيو، نختار تاني اختيار معانا اوكي، ثم بريس ريتش اوكي، ثم نرجع خطوتين لحد ما تبقى 100%. تمام. اول ما تبقى في 100% تضغط اوكي. طب دلوقتي الطبقه بتاعتنا فيها خاصيتين في النسخ ممتازين جدا جدا، عايزين نعرفهم. تقدر تضيف ورقتين دولت اللي احنا نحطهم مع بعض، تقدر تضيفهم مع بعض في ورقه واحده، يعني الورقه دي تبقى هنا والورقه دي تبقى هنا. طب عايزين نعرفوهم ازاي؟ الموضوع سهل جدا. هنيجي هنا عند المنيو ضغطه واحده عليه هتظهر لك سبيشال كوبي، نضغط اوكي، ثم نختار بالسهم اليمين هنا مرتين ورا بعض لحد ما يجي لك الاختيار اللي قدامك ده 2 اون 1 كوبي، ضغطه واحده عليه. الموضوع كالتالي، نفتح باب الاسكانر عادي جدا ونحط اول ورقه اهيت تمام وشها كده اهي، ونقفل باب الاسكانر، ثم نضغط تصوير بالاسود. واول ما تجيلك الرساله ديت تمام هتفتح باب الاسكانر عادي جدا وتطلع الورقه القديمه وتحط الورقه الثانيه اهيت وشها بردك هناك اهي كده تمام، ونقفل باب الاسكانر تمام، ثم نيجي هنا ونضغط اوكي. تمام. ننتظر بقى الورقه اللي هتطلع دلوقتي. زي ما انتم شايفين الورقتين اتضافوا كانهم كتاب او كانهم ملزمه، ورقه في اليمين ورقه في الشمال اللي حطيناهم ورا بعض. في وضع تاني بيخلي 4 ورقات في ورقه واحده تمام، اللي هو ازاي؟ هتيجي عند منيو ضغطه واحده اهيت ونختار سبيشال كوبي اوكي، ونيجي عند الخيار اللي بعديه هنلاقي النجمه دي معلمه على 2 على 1، الاختيار اللي بعديه 4 على 1 تمام، ضغطه واحده عليه اوكي. هنا بقى 4 على 1. الخطوات كالتالي، هتحط 4 اوراق، ادي اول ورقه تمام، نقفلها نضغط ستارت او بلاك، هنا بيقول لك حط الورقه الثانيه اهيت، الورقه الثانيه نقفل ثم نضغط اوكي. تمام، ثم الورقه الثالثه، ثم
ثم نقفل الاسكانر، نضغط اوكي. تمام. نحط اخر ورقه وهي الورقه الرابعه اهيت، نقفل بالاسكانر ثم نختار اوكي. زي ما انتم شايفين 4 اوراق في ورقه واحده. تمام، الموضوع سهل كده. طب عايزين نرجع للوضع الافتراضي بحيث ان هي تصور ورقه ورقه. تمام، هنعمل ايه؟ هنضغط ضغطه واحده على زرار الكوبي ده، كوبي مود. رجعت بقت 100% A4 نسخه واحده. تمام كده. في خطوتين مهمين جدا عايز اوريهم لكم في الطبعه دي. اول حاجه لو اخترت منيو هنا وجيت عند تالت اختيار اسمه كوبي انستي، لو ضغطت اوكي بيبقى مانوال ادجست، ده اللي هو تغميق وتفتيح الصوره. لو ضغطت اوكي هنلاقي هنا دارك ولايت، كل ما هو رايح للدارك هنا كده بتغمق الصوره، وكل ما هو تحت النقطه ديت وراه هنا بتفتح الصوره. والوضع الافتراضي بتاعنا اللي هو اللي فوقيه نقطه، يعني كل ما تروح كده كل ما بتغمق الصوره، وكل ما تروح لورا كده بتفتح الصوره. الوضع الافتراضي بتاعنا في النص ده. البيك سايز ده حجم الورقه اللي انت عايز تنسخها. لو ضغطت اوكي عندك A4 لتر A6 كل الاحجام عندك 4 في 6 اهوت. بتختار الورق المناسب للطبعه، وفي حاله انك اخترت نوع ورق تاني هيظهر لك ايرور في الطبعه. والميديا تايب ده اللي هو نوع الورق، اذا كان بلان بيبر او جلوسي فوتو بيبر. لو ضغطنا اوكي هنلاقي بلان بيبر ده اللي هو الورق المذكرات المدرسيه اللي احنا لسه بنصور عليه دلوقتي. اما لو اخترت الفوتو جلوسي بيبر 2 ده خاص بالورق الاستوديوهات اللميع. واخر حاجه البرنت كواليتي. البرنت كواليتي ده جوده الطباعه. لو ضغطت اوكي عندك ستاندرد وعندك هاي. الهاي دي بتنسخ بجوده عاليه جدا جدا. في الحاله انك اخترت الهاي فسرعه النسخ هيبقى بطيئه شويه، لان هي بتضيف وشين حبر على نفس الورقه، فبالتالي هتبقى بطيئه. لكن الستاندرد ده الوضع الافتراضي للطبعه. وبكده خلصنا موضوع حلقه النهارده. اتمنى تكونوا استفدتوا منه. اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طباعه كانون. كان معاكم احمد السامي، قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.